مهندس ومهندسه حبوا بعض، لكن العرف العشائري تعرف عادات التقاليد. مهندس ومهندسه؟ اي، حبوا بعض بس زين. العرف العشائري بعدهم. يعني صار حاجز. بعد فترة من الزمن صارت إله، فاجا قال علي سولف لي، قلت له انت سولف لي حتى انا اوصفها، فقال لي كذا كذا، فقلت له على لسانها: خيعونها خيعونها المتخبل عليها وصرت مجنون، الله. عاشقها واشتاق لها واذبل دون من دون الوان الارض عند اللي يخبل لون لعيونها البومات عند من الصور واشتاق اشوف عيون، مشتاق احط روحك حل بجفون، ومشتاق ادق اسم من محارب نون. قالوا مهرها يكلفك، قلت لهم ادفع روحي بس ينطون. الله. قالوا مهرها يكلفك، قلت لهم ادفع روحي بس ينطون. وصفها قالوا لو قلت شافوها يتمنون، كانها الندل فوق الورد دمعات المتروسه حشمه الكلكم تقدرون، مرات نسمات الهوى ما تقبل يمسون، حبيت هالقطع النفس صعبة بشكل ما اعتقد تقرون، ذيك العفيفة اللي تستحي والوان نيتها مثل لمعة بياض سنون. الله. خيعونها من تراب رجليها انتشي، خيعونها من تراب رجليها انتشي، ودرب بنات المنطقة يحسدون، ما قلها حبك تستحي وتخاف اهلها ش عندك يسألون، كريستال كنها وتنكسر لو رادوا ويزعلون، قلبي وضميره وخاطر بصباب هيتانون، من الغيم نفنوفة عرس ومطرزة بخيط الضوء، وبيوم زفتها خفت لا وادم يشوفون، الله. ضميتها بروحه وفتت وبظهره فراشات كان مو عالم يزفون، هنيالي بي هم الخدر بس هي هم خيعون. اي والله خيعونها. يا له صديقك بيك اللي كتبت لي الشعر. الله يحفظك. صح لسانك. يا يعني عزاز. شنو الكلام، شنو الالقاء، الله شنو يحفظك. الشعر، يعني من من داخل يعني ما أدري، ما أحاسيسك أعرف يعني. صراحة. أكيد هو الشاعر اذا ما يوصل رسالة. طبعا. اكيد. طبعا علي.